عندما أرجع إلى الحدث أحس بما أحسست به حينها سعادة في بالمفاجأة التي مثلت حدثا في الساحة الأدبية التونسية وفي ساحة الكتابات النسائية خاصة. وأنا بالنسبة لي كانت عن ديوان الوجد، وهو الديوان الأول، وكانت الجائزة الأولى التي أعقبتها جوائز أخرى لا محالة، لكن ظل لجائزة زبيدة بشير مذاق خاص ووقع خاص باعتبار أنها تحمل اسم امرأة رائدة، شاعرة رائدة زبيدة بشير. طبعا هذا يجعل الكاتب أو الفنان بصفة عامة يحس بقيمته في وطنه، وأن هذا الوطن عاد أو اعترف له بالجميل وقدره. وهذا يجعل الفنان أو الكاتب الذي ينال هذا الشرف أن تحمل جائزة اسمه وهو ما زال على قيد الحياة، ليس مثل ما قال علي الدعاجي عاش سنة في عنبة مات على القلوب عنقود. لا، هذه الجائزة التي أحدثها الكريديف مشكورا تحمل جائزة تحمل اسم أديب أو كاتب أو فنان على قيد الحياة، يعتبر ريادة وعمل رائد وأول يجعل صاحب الجائزة اللي تحمل اسمه يحس في نظري بسعادة كبيرة. وقت اللي توفيق سمع بيا جو فوني دو سوتنير لا تيز ديتا، واللي السوجي نتاعي يحكي على لا فام اكريفان au 19e siècle، جاني قال لي اعطيني التيز ويلزمك تقدمها للكريديف pour le prix du Crédif. Et donc, il a fait partie donc, des écrits, des publications متاع اللي الكريديف تنجم تعطيهم معناها الجائزة. أنا كي قدمته مش راني باش ناخذه وسافايت مانيفيك، دو توت فاسون أنا فرحانة بالخدمة هذيك اللي تيشا معناها خذات منسيون تري اونورابل، فيليسيتاسيون دو جوري اتسيتيرا. بون هذيك كان فما حاجه اللي باش تعرف بها في تونس، سيتي بوركوا با vous voyez toute organisation ولا un centre de recherche ولا اللي معناها يعطي جائزه في البحث ولا في الابداع في الشعر ولا في القصه، حاجة باهية ياسر، خاصة quand il s'agit d'écrits féminins. C'est rare اللي تلقى جائزة باسم امرأة. C'est surtout des prix au nom d'écrivains hommes. Et donc c'est une très bonne initiative. نهار جاني التليفون وقالوا لي راهو يا مدام الكتيب اللي انت كتبته كل راهو باش ياخذ، وعطاوني قالوا لي اسكت ما تقولش حتى الاخر وقت. والحق كنت قمقومه وما قلت لحد، نفكروا لي فرحت برشا وريتها تسجيل، حتى حد ما يكره التسجيل اللي يكتب اما قصه ولا اختصاصي في الشعر والا فهمتني. جاده هذيا نتاع زبيدة بشير تشجعوا تتعرف له بالخدمه نتاعو، وخلي هذه معناتها نجم تقول جاتني من كيفاش يقولوا هكا مؤثر ولا حاجه اللي هي مكونه بالنساء وتشجع في النساء. اما انا نتمنى لو كان توا تولي يعطيوها زاده للي ترسموا للي تعمل شريط قمقوم واللي ما فيها به. تسمية هذه الجائزة بجائزة زبيدة بشير هو تكريم لهذه الشاعرة رائدة الشاعرات التونسيات الحديثات. لا يفوتني أن أذكر من المؤسسات لهذه الجائزة السيدة خديجة كمون. السيدة خديجة كمون التي كانت مديرة دار الثقافة طاهر الحداد، فهي مؤسسة لتسمية هذه الجائزة النسائية باسم الشاعرة الرائدة زبيدة بشير. في ذلك الوقت لم أترشح لهذه الجائزة، كان هناك جمع للكتب
التي تكتبها الكاتبة التونسيات، وفوجئت بالجائزة. في الحقيقة أنا جائزة زبيدة بشير لم أتحصل عليها فقط، وإنما كنت في بعض الأحيان ضمن لجان التقييم فيها، وبتجربتي الخاصة أشعر أنها جائزة محايدة. كانت نقاشنا مطولا في بعض اللجان، يعني من أجل إسناد تلك الجوائز، من أجل القيمة الأدبية لما تكتبه المرأة. إذن أعتبر أنها حافز من الحوافز الأساسية لتجعل المرأة التونسية تجتهد لتكون دائما أفضل. J'ai été à la fois, mais successivement, j'ai été membre du jury, donc en langue française bien sûr, et après j'ai été présidente et j'ai été lauréate. Donc je suis vraiment bien placée pour en parler. En ce qui me concerne, la première fois, le livre, ça a été vraiment une surprise pour moi parce que donc je ne l'ai pas présenté. Il a été découvert et pris. C'est presque une chasse au trésor. Et c'est formidable. C'est le trésor de la création de la femme en Tunisie, de la femme tunisienne. Et pour la deuxième phase, j'ai beaucoup réfléchi moi-même et j'ai dit quand même, je vais le mettre. C'est un livre très personnel, et si jamais je n'ai pas le prix non plus, et puis aussi en étant donc candidate, on n'est plus président. Le prix que j'ai eu, ça a été une espèce de baume qui a cicatrisé ma douleur, ma sensibilité qui était exacerbée. Vraiment, ça a été pour moi un remède, un échappatoire, qui m'a fait beaucoup de bien. Heureusement que ce prix Zoubaïda Bchir a été créé, parce que d'abord ça l'immortalise, elle, hein, et en même temps elle a ouvert le chemin à d'autres créatrices. أردت أن أترشح لهذه الجائزة بقناعة، لأني واكبت هذه الجائزة جيدا، أعرف كواليسها. جائزة جادة استطاعت أن تحرك المشهد التونسي الأدبي بشكل لافت وبشكل جدي وبشكل دقيق. أعتبر أن ليس هذا الديوان الذي فاز، بل يعني تجربتي الشعرية يعني وطنيا توجت بهذه الجائزة المهمة، والتي أثبتت قيمتها على مر السنوات. ربما قد أفاجئك إذا قلت أني هذه الجائزة ربما أسعدتني وأنا في لجنة التحكيم أكثر من أن وأنا فائزة، لأني أخذت هذه الجائزة بشكل متأخر، كان ممكن أن أتحصل عليها من العشرية الأولى يعني، ولكن أن أساهم في لجنة التحكيم في الدفاع عن خيارات جمالية معينة، وأن أنتصر إلى تجارب شابة وأخرى ناضجة، لكن ليس هناك يعني دفاع مهم عن توجه حداثي معين. أنا أعتبر أن هذا يمثلني أكثر. آن الأوان بعد ربع قرن من هذا العمل المتراكم، هذه الجدية، هذا الإصرار، لأنه أحيانا قد يتم بحث جائزة ولكن ليس سهلا أن تستمر الجائزة، أن يكون هناك عمر وتاريخ للجائزة. ربع قرن هو دليل إصرار ودليل إيمان بهذه الجائزة. آن الأوان بعد ربع قرن أن تصبح جائزة زبيدة بشير هي جائزة على مستوى عربي. أيضا لابد من أن تكون أيضا التقدير المادي للجائزة أن يكون أكبر، لأنه التقدير المادي أيضا يعطي للجائزة نوع من الجاذبية، نوع من أيضا الترشح يكون لهذه الجائزة أكبر وأكثر أهمية. أظن أنه يجب أن يتم التفكير في أن يتبنى بعض رجال الأعمال، ولما لا صاحبات الأعمال، ولدينا في تونس الكثير من صاحبات الأعمال، أن يتم تبني هذه الجائزة ماليا كي تكون أكبر وأكثر جاذبية مالية، وأيضا أن لا تنحصر في بين الأقلام النسائية فقط هي جديرة هذه الجائزة.
بأن تكون جائزة عربية.